طبعا انا من اخلص، okay، من الحديقة اغسلها، عادي نغسلها الماكينه، زين، هيك ابدا، يعني انا اغسلها من تحت كله. شوفوا اللازق، اللازق كله يطيح هذا، واجي اغسل هم الشيش مالتها واخليه ينشف. الاسبوع الجاي هم نفس الشيء، هيك اسوي، يعني ما اخليها وسخة انا، okay، دائما انظفها، لان هذا يلزق هنا ويظل يلزق ويصير قوي. احسن دائما من اخلص اغسلها. هم نفس الشيء، okay، لان شنو هذا بمثل حتى يسحب، من تسحبون حتى شنو الغبرة كلها تتجمع هنا، المسامات مالته مفتوحه، مو من تسحب مختنق مسدود ما يطلع. بعد ما خلصنا غسل ننشفها. تنشيفها عدله، افتح الفلتر مالتها هذا، زين، اول شيء اجي انظف مكانه، انظف الفلتر هذا، زين، هذا انظفه تنظيفه عدله وانظف مكانه، لان يعني هذا مالت الماكينة لازم ننظفه، مو بس نستخدم الماكينة وبس. واشيك الزيت مالتها دائما. انا الحمد لله من اشتريتها لحد الان ما ناقص من عندها زيت، الحمد لله. يعني بين فترة وفترة شيكوا، كل 6 اشهر حسب استخدامك. okay، غسلناها، نظفناها، نشفناها، هاي هي.